السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله تعالى غنشوفوا ان لوجيسيال اللي هو خاص بلا كابتور ديكرون. دايوغ هو نقدروا نديروا فيه حتى لايف ستريمين، يعني بالنسبة للناس اللي كيديروا لو بارطاج اون لين ديال بي سي ديالهم، سواء العاب ولا فيديوهات الى اخره، دوك يقدروا يخدموا به. انا بالنسبه لي اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي اللي خاصه بلونجسترومون، يعني لا كابتور ديكرون ديال البي سي ديالك. كيفاش يمكن لك تسجل ليكرون ديال البي سي ديالك بالصوت والصوره كما بغيتي. اللوجيسيال هو او بي اس ستوديو. دونك هاد او بي اس نورمالمون اوبن سورس. الى لاحظتوا معايا في القناه ديالي تنحاول نركز على لي لوجيسيال اللي هما 100% غراتوي. دونك اول حاجه اون فوا انستالينا اللوجيسيال ديالنا، ملي كنقولوا لانستالاسيون سا فيدير راه ديجا تيليشارجيناه. لو لين غادخلي لكم في صندوق الوصف. كنمشيو للبارامتر. هنا اول حاجه غادي ندير لها بارامتر هو الفيشي دو سورتي. سا فيدير كوا؟ يعني الفيشي ديالي اون فوا غنسجل بي سي ديالي، الفيشي ديالي الفورما ديالو الى اخره كيفاش داير. دونك حنا اللي تيهمنا هو اونغيسترمون. ها هي هاد لونغلي اونغيسترمون. ستريمينغ قلنا غنشوفوه يمكن من بعد ماشي دابا. اونغيسترمون هي هادي. دونك هنا اللي كنبدل اول حاجه لومبلاسمون هو هذا، يعني لومبلاسمون ولا لو شومان في غادي نسجل باغ ديفو الفيديو ديالي. انا بالنسبه ليا هاد لو شومان في كنخدم. انت تقدر دير باركورير فوالا، ومن بعد كتختار لومبلاسمون مي دوكيمون ولا شوف لومبلاسمون اللي بغيتي. دونك انا ديجا هو هذا لومبلاسمون ديالي. تاني حاجه غنشوفو هي الفورما دونغيسترمون. ملي كنكليكي هنا كيخرج ليا بليزيور فورما. انا اللي غادي ندير حاليا هي هادي ام بي 4. دونك ام بي 4 هي هادي. بالنسبه لي بارامتر الاخرين نخليهم باغ ديفو كيما هما. دونك هنا اللي تيهمني بزاف هو نبدل الفورما دونغيسترمون ولو شومان فين بلاصه غادي تسجل عندي هذاك الفيديو ديالي. من بعد غادي نجي فيديو، غنكليكي على فيديو. هنا الفيديو نورمالمون غادي نبدل كما تنقولوا لو فورما ديماج. حنا اللي كنخدموا بها بزاف هي 16:2.9 1920 ملتيبلي بار 1080 هي اللي خاصني ندير. دايوغ غادي هي الاتش دي. وثاني غادي نبدل لو نومبر ديماج بار سكوند. دايوغ راه كاينين اكثر، انا اللي غادي ندير هي 30. دونك 30 راه كافي انا مزيان. ثالث حاجه مهمه هنايا هما لي راكورسي كلافي. ملي كنقول ان راكورسي كلافي اون فوا بيتي ديماري لونغيسترومون ديالك il suffit باش تكليكي على واحد لا توش في الكلافيي وتبدا لونغيسترومون. دونك ماشي ديما خاصك شاك فوا ترجع للانترفاس ديال اللوجيسيال ديالك باش دير ديماري لونغيسترومون الى اخره. دونك هنا كتختار. هنا بالنسبه للستريمين كما قلنا ماشي مشكل، انا اللي تيهمني هو هذا ديماري لونغيسترومون. دونك هنا كتكليكي ومن بعد كتختار لا توش اللي بغيتي. مثلا انا درت هنا لا توش اسباس. هنا عاوتاني لا توش اسباس. دونك اون فوا كندير لا توش اسباس كنكليكي عليها كيبدا لونغيسترومون. ساليت تندير عاوتاني لا توش اسباس. دونك انا كنصيحه نخدمو بنفس لا توش، يعني كليكي عليها تيبدا لونغيسترومون، كليكيتي اون دوزيام فوا كيسالي لونغيسترومون. هنا كتختار. انا بالنسبه لي غنختار واحد لا توش اخرى كتكون عندي الفوق هنا ديسپونيبل. هاد لا توش هاديه باش كنخدم انايا في الكلافي ديالي، كتجيني هنا فوق على اليسار تحت من ايشاب بالنسبه للكلافي باش خدام. دونك هاديه باش كندير ديماري لونغيسترومون. اون فوا كنسالي كنعاود ندير اغيتي لونغيسترومون. علاش؟ حيت يقدر يكون نتايا في الشرح ديالك مثلا الشرح ديالك دخلتي لواحد البلاصه كتكتب فيها ودرتي لا توش اسباس. اون فوا درتي لا توش اسباس انت راه درتي على حساب الكتابه، دونك بغيتي تسيباري اونتر جوج تاع الكلمات الى اخره. الوغ هو غادي يفهم كونكوا انت حبستي لونغيسترومون. داكشي باش قلت لكم حسن تختار شي توش اللي اصلا ما غاديش تخدم بها انت اصلا مزيان. دونك سي بون غادير ابليكي وغادير اوكي. دونك بالنسبه لي بارامتر الاولين هما هادوك. من بعد دابا ملي سالينا غادي نبداو نورمالمون لونغيسترومون ديالنا. دونك ردوا معايا البال. هنايا غادي نجي لهنا عندي اي حاجه عندها علاقه بالصوت. دونك الصوت ملي كنقول الصوت سوا لوديو اللي خارج من البيرو سافيتير اللي خارج من البيسي ديالي. الا كنتي اصلا غتسجل شي حاجه في البيسي ديالك فيها الصوت ضروري خاصك تكون ديجا ماكتيفي هاد لوبسيون. عند ردوا البال
تقدر تكون بحال هكا نحيد لها الصوت، لا نرد لها الصوت، وديك الساعات نديرو الريغلاج ديالها كما بغينا. دونك هذا الصوت اللي خارج من البيسي ديالك. ثاني حاجه كما تلاحظوا معايا هنا هو الميكرو اللي كيسجل الصوت ديالي انايا. دونك هادو ردوا لهم البال. سي بون. اش بقى لينا دابا باش يمكن لينا نبداو؟ ها هي ديماري لونغوجيسترمون. خاصني اول حاجه نمشي لي سورس ديالي، هما هادو اللي كاينين هنايا. دونك غادي ندير بلس. اشنو بغيت نسجل انا دابا اصلا؟ دونك انا بغيت نسجل البيسي ديالي كما هو. دونك غادي ندير كابتور ديكرون، هي هادي. هنا كيطلب مني ان نو، نقدر نخليها باغ ديفو هي هذيك، ولا ندير كابتور ديكرون نيميرو 1. اوكي. دونك هنا ردوا البال، الا بغيت الكابتور ديالي يعني الكيرسور ديال لا سوري ديالي يكون تيبان، خاصني نكوشي هنايا، نديكوشيها الا بغيتو ما يبانش. دونك انا ماشي مشكل بالنسبه لي بغيتو يبان. دونك جو فاليد. اوكي فوالا. دونك تعطينا هاد لا فونيتر، نقدر ناجستي شي شويه، نصاوبها هنا نجيبها شويه في السونتر. سي بون. دونك بقى لينا دابا باش نديماريو لونغوجيسترمون. ردوا البال، قبيله شفنا الى عقلتو هنايا في لي بارامتر جينا راكورسي كلافي، ودرت انا واحد لاتوش هي باش كنديماري لونغوجيسترمون، واحده اخرى باش كنسد لونغوجيسترمون. دونك دابا اش غندير انا مثلا في هذا الفيديو هذا، بغيت مثلا نسجل الصوت ديالي فوق واحد الفيشي باوربوينت، لانه بهذه الطريقه هذه مثلا لقيت بعض الناس اللي كيسجلوا الصوت ديالهم فوسط باوربوينت تيبقى شاك فوا تيتقطع عليهم ملي كندوزو من واحد السلايد لواحد اخر، يعني من واحد الديابو لواحد اخر، باغفوا تكون سجلتي الصوت حتى الاخر وما كيخرجش عندك كامله. دونك انا تنفضل نسجل الصوت ديالي فوق باوربوينت ديريكتومون في واحد اللوجيسيال ديال لا كابتور ديكرون بحال كي شفنا دابا في هاد او بي اس ستوديو. دابا اش غادي ندير؟ غنلونسي باوربوينت ديالي، ها هو ترانكيل، وهذا لحد الساعه مازال ما بديناش لونغوجيسترمون، مازال ما بديناش لونغوجيسترمون ديال ليكرون ديالنا. دونك انا كنحس براسي موجود. اش خاصني ندير؟ نكليكي على ديك لاطوش اللي ديجا خصيتها للديماراج ديال لونغوجيسترمون ونبدا الشرح ديالي. دونك هنا فوالا. كملاحظه بالنسبه اللي كيخدموا باوربوينت باش يمكن يعني الناس يتبعوا معكم، جو مانتيان لو كليك على كونترول، ردوا البال كونترول، لاحظوا معايا لا سوري ديالي ها هي شتيها. دونك هنا تيبقى الواحد متبع معاك فين بلاصه انت واصل. دونك كيما قلت لك تبقى مكليكي على لا توش كونترول، ومن بعد كنبقى تنديبلاسي لا سوري ديالي باش غير او موا اللي متبع معاك تيقرا تيعرف فين بلاصه بعد وصلتي، ولا كتبي تشرح ليه شي حاجه الى اخره. دونك غادي ندير دابا لا توش اللي ديجا درتها في البارامتراج. دونك سي بون نبدا. Grand 1, généralité. Définition d'un réseau informatique. Un réseau informatique est un ensemble d'équipements reliés entre eux afin de partager des données, des ressources et d'échanger des informations. Voilà, quand je dis des ressources, par exemple ressources matérielles, une imprimante, un disque dur externe, un lecteur CD, etc. فوالا. مثال دابا انا الدرس ديالي سالا، غادي نكليكي على ديك لاتوش باش ندير اريتي لونغوجيسترمون. سي بون. دابا غندير ايشاب، نرجع للاو بي اس ستوديو ديالي. غادي نلاحظ بانه عاطيني هنا ديماري لونغوجيسترمون. سا فو دير كوا؟ سا فو دير راه سي بون، انا راه جي اريتي لونغوجيسترمون. دابا غادي نمشي نشوف لو فيشي دو سورتي ديالي، نورمالمون غادي نلقاه ام بي 4 فيديو مسجل. بقاو معايا. دونك فوالا، لاحظوا معايا هذا هو لو شومان اللي كنت عطيت ليه قبيله في بارامتراج، وهذا هو الفيشي ديالي الفورما ديالو ام بي 4. ولاحظوا معايا حتى لي ترام. دونك بارامتراج ديال اش دي اللي كنت عطيت ليه قبيله هو هذا. دونك 1920 1080. دوبل كليك باش يمكن لي نفيزياليزي لو طرافاي ديالي. Grand 1, généralité. Définition d'un réseau informatique. Un réseau informatique est un ensemble d'équipements reliés entre eux afin de partager des données, des ressources et d'échanger des informations. Voilà, quand je dis des ressources, par exemple ressources matérielles, une imprimante, un disque dur externe,
على الليكتور سي دي اكسيتيرا. دونك فوالا الفيديو ديال اليوم سالا. باغ لا سويت ان شاء الله غادي ندير لكم دوطخ فيديو خاصين بهاد او بي اس ستوديو. شكرا.